السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم نسر كربلاء من جروب محترفي الهكر العراقي، لأول مرة على المايك. ويانا اختراق وإهانة جروب زيونة بالكامل من لعيونكم ولعيون التلزق اللي سووه عليه بعد اختراق لهم. وما حبيت اسوي فيديو بس هم جبروني وراح اشهرهم، بس يلا على كل على اساس هم مخترقيني وما اعرف شلون. المهم سووا print، ما ادري مسوي فيديو. المهم جاني print وخابروني قالوا مسوين عليك فيديو و print مال اختراق، وانا شهر ونص اصلا ما واصل للنت، مو حد يقى نفسهم. المهم نجي نشوف ال print اللي هم مسويه عليه مال اختراق. عود نجي نشوف اول شغله حبيب قلبي. شوف هنا نجي نشوف نت ما عندي، وين اكو ضحية تصعد يم بشر وما عنده نت؟ وين اكو هيجي شي؟ شوف الشحن حبيبي مالتي، انا البطارية مالتي عطلانة اصلا يا غبي. شوف هاي مال محترفي الهكر العراقي، شوف انا وين خالها وانت وين خالها. شوف الزغرفة. نجي بعد شنو على الياهو، شوف الياهو مالته انا حديث، مالته القديم يا حيوان. نجي على الترتيب مال الزغرفة، الترتيب مال البرامج مبينة، هو ابسط دليل هذا مال النت. نجي نشوف على اساس هو فاتح اليوتيوب. اول شغلة حبيبي وين قناتي؟ هنا. ثاني شغلة انا ما يطلعون عند الفيديوهات هيك، خل اراويك يا زمار. باوع باوع حبيبي، هاي نسر كربلاء طلعون عندي على اليسرى الفيديوهات يا غبي. هاي اول شغلة. نجي على شنو بعد؟ حاسبتي مو اسمها احمد يا حيوان، حاسبتي مو اسمها احمد، انا حاسبتي هاي اسمها نسر كربلاء نسر. نجي نشوف هاي الحاسبة اصلا مالتك يا حيوان. راح اثبت لكم مالته. نجي نشوف انها هي مالته. شوفوا اقرا الاسم احمد. هاي باوع، تعال حبيبي وياي، هاي حاسبتك. شوف احمد احمد يا حيوان. بس بعد ما شفنا التزوير اللي مبين يعني ما يحتاج. نجي نشوف اختراق الحيوانات، اختراقهم الغير بشريين. نجي نشوف اول طفل من عندهم عبود زيونة. لك حبيبي انت وينك؟ وين تدور التلغيمة يا اثول؟ دور على التلغيمة، لا راح انا هاي اسم حاسبتك، خاف تقول مو اني. واو التلغيمة، احنا تلغيمتنا يا حبيبي احترافية مو نفسكم، وانتم تخطيات ما تعرفون تتخطون يا حيوان. احنا نطلع تلغيمة هيك. هاي اول شغلة. نجي نشوف هذا الدليل القاطع على انه هي حاسبتك هاي عبودي يا زمان. شوف هاي اسم حاسبتك، الراوتر هاي ياسر فوكس، ما اعرف شنو فوكس، هي ياسر ماكس فوكس. نزل الدليل القاطع على انه هاي انت، هاي بال get password عبودي زيونة، هاي الياها مالتك، ما بيها نكران، مبين الشغلة، مبين التلزيق ومبين الصحيح. نجي نشوف print ك الثاني هنا شلون مثل الكلب تدور على التلغيمة ما تندلها، انت اصلا حيوان وينك انت وين الهكر؟ وقت جروب فاشل. هاي هنا مالتين ايميلك عبود زيونة، دور على التلغيمة لحد ما ايس عباله ماكو تلغيمة. للعلم اثنيناتهم بيوم واحد صعدتهم عبود وياسر كالكلاب بلا ظل سبيلا. هاي عبود زيونة هماتين هاي التلغيمة وهاي ايميلك، ما بيها نكران بين الشغلة. نجي نشوف الكبير مالتهم بعد عيني ياسر. هاي نجي نشوف اول شغلة اسم حاسبتك، هاي اللي انت مسوي print عليه، بس والله تشتغل فوتوشوب وانت مو طبيعي. المهم ياسر زيونة ايميلك، هذا الاونلاين مبين الشغلة، برامجك ياسر زيونة، جروب هكر زيونة. شوف هاي هنا يا حيوان التلزق اللي مسويته عليه الياهو مالتك القديم اسم حاسبتك ومبينه ياسر زيونة، هذا انه IP هذا كيمو، هذا ايميلك بال get password ذني كلهم ياسر لاف 99 ياسر زيونة at كيمو، هذا الكيمو. هسه خو بين هاي بعد ما مبينه الشغلة، ما بيها اي تلزيق. نجي نشوف print ك الثاني، هذا الاونلاين مالتك. وللعلم انت ما تدري اصلا مخترقك وصاعد يمي لحد ما غيرت حسابك بالفيسبوك ال password مالته وطيرته، يلا حسيت التلفون، مو حسيت امات يعني انت غبي. والله يا انت لو مسوي تسجيل خروج كان طيرته انت وعبود. هذا الزمان عبود اصلا ما فتح لان يدري، حس بروحه اخترقته. هاي انت صاعد هناك كلكل، هاي نيلك وبرامجك وهاي الاسم جوا. نجي نشوف حسابه هذا اللي راح حسابه بالفيسبوك طيرته. يعني شخصيات بالشخصيات. هاي ياسر مزيونة. ياسر زيونة، هذا هاي group شباب، هذا كله فد شي لا اخلاقي ينشرون بيه. Group هاكر زيونة لما صعد يمي الدرو طيرت حساب، طيرون من المدير هو. هاي نجي نشوف ياسر زيونة، هذا الاونلاين مالتك ما ابي نفران. باوع حبيبي، باوع ياسر زيونة، فد شخصيات يعني هم. الأصدقاء 861، ما بيه لا نكران ولا تلزج ولا السوالف التعبانة، والكل تدري، وحسابه قديم هذا يعني لا اليوم ولا البارح. نجي نشوف هاي الرسائل، نخاف تقول متلزق ما اعرف شلون. والاغلب الناس، شنو اغلب الناس؟ كل الناس، كل الهكرية يعرفوكم، كلها تكرهكم لان انتم مو خوش اوادم وناس ساقطين، عبارة عن ناس ساقطين قطية. انتم يعني عبالكم ويا اي واحد تجون تلعبون؟ لا حبيبي، لا، غلطان انت. لا تلعب ويا الكبار، لا تلعبون بالنار اصلا، تروحون تمشون. Okay، المهم ذول هم هاي الجراوة، كلهم جراوة مالاتهم، مال زيونة وغير زيونة. لكم تلغيمة ما تعرفون، تشفير ما تعرفون، تلغيم ما تعرفون، شو تعرفون؟ نجي نشوف هذا وينهم الحيوانات. وبالنسبة لعبودي دربي مخترق الفيسبوك مالته، شو اسمه، ضربني كنار من الفيسبوك مالته، بان ضربني، بس خلينا نبقى هذا مال باوع وياي، باوع وياي. ذلك كلهم الرسائل مبينة ما بيها تلزيق. احنا ناس كبار، مو نفسكم مزعطة، انتو كلكم اكو سبايا، بعدكم احداث. باوع يا حيوان. الحب هاي محادثات. المهم لو ثاني شغلة يسوون ايميلات باسم الولد على اساس مخترقيهم ما اعرف شلون، وهاتوا مخروطة ماتين سحبت ايميل من عندهم طيارتين. انا ما يعني كانت عندي ضحية اهم من عندهم، وهم شخصيات مو شخصيات، عطلات هم يعني شخصيات شيء يعني بالمجتمع. والله ما يعني الفيديو سويته بس عم اكسر عيونكم ولا تقمزون على العالم، وانتو اصلا تارسين اليوتيوب فيديوهات مال عطلات. هاي باوع هذا حمودي مسوي الايميل باسم حمودي، والله ما اعرفه من اول. حمودي هذا الايميل الي تاك، هذا حمودي جماعة على اليمين. هذا رائد العراقي، هذا يوسف علي 2002 رائد العراقي. نجي على الجرو الصغير مالتهم رب التقمص اللي كان يجي يتوسل بي مثل الكلب، حتى الكلب افضل من عندك. هاي محمد زيونة، شوفوا هنا شلون كنت تجيني على تشفير وتلغيم والسوالف التعبانة، ابسط شي بالهكر. هاي محمد، هذا 57 مالتك محمد زيونة. هنا هاي التحط على الايميل مالتك. نجي نشوف ال print الثاني محمد زيونة شلون كنت تتوسل. عيوني لك، هاي تشفير ما يعرف يشوفه. هاي هنا هماتينا في ما شلون السوالف، انت لا برامج لا اخلاق لا خلق. هاي يلك، هاي طاب TeamViewer يمك كنت. المهم انت تلميذ، تبقى تلميذ، وعادي كنت اخترقك باسهل ما يكون هماتين ببساطة، بس يعني انت مو مستوى، مو من مستواي، انتو كلكم مو من مستواي. هاي يلا حبايب قلبي، اشوفكم بخير. وشفتوا. الحق من الباطل ويا group زيونة. كان معكم نصر كربلاء، تحياتي واسف على ازعاجكم.